اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم عافنا واعف عنا. اللهم عافنا واعف عنا. اللهم عافنا واعف عنا. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وآمن روعاتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم اغفر لوالدينا ولمن له فضل علينا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى وخذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم ارزقه البطانة الصالحة الناصحة يا رب العالمين. اللهم ألبسه لباس الصحة وأعنه على أمور دينه ودنياه. اللهم اشف مرضانا. اللهم اشف مرضانا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا واجعل آخرتنا خيرا من أولانا. اللهم ثبت عساكرنا وجنودنا. اللهم ثبت عساكرنا وجنودنا. اللهم انصرهم على القوم الظالمين. اللهم من أرادنا أو أراد ديارنا بسوء اللهم فاشغله في نفسه واجعل دائرة السوء عليه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وسلم تسليما كثيرا.